سلام سلام، ان شاء الله تكونوا بخير وتكونوا bien وتكونوا بصحة جيدة. مرحبا بكم في فيديو تاع نهار اليوم. Alors الحاجة الاولى نقول لكم اللي مازال ما دارش اشتراك في القناة ما عليك غير ديري اشتراك وتضغطي على زر الاعجاب وتخلي لي من تحت commentaire باش يلحقوا كامل les vidéos تاعي. والمشتركين تاعي القدم نقول لكم انتوما اللي شرفتوا القناة تاعي. Alors اليوم راح نبارطاجي معكم روتين بزاف بزاف شباب، وكما شفتوا في الاول تاع الفيديو في Alger كانت سميشه، لحقنا البليده بدات هذيك الشتا الخفيفة، يعني وين الوجهة تاعنا اليوم؟ راح نديكم تحوسوا معايا. منها انا كانت عندي خدمة ومنها قلت pourquoi pas نبارطاجي معكم هاد البلاصة ونشوفوها في فصل الخريف. يعني انا كنت jamais رحت لها في الخريف، toujours نستنى وحده ونصب الثلج باش نطلعوا الشريعة، mais هاد المرة كما قلت لكم كانت عندي خدمة ومنها قلت يلا نبارطاجي معكم هذا الفيديو وتشوفوا جمالها في فصل الخريف. وهنا كانت صدمة، يعني بعد ما لحقنا نص طريق بدينا نشوفوا المخلفات تاع النار اللي شعلت في فصل الصيف، يعني دارت كارثة. قعدوا غير الساشيات يبانوا، شو قرعة القرعة خضورة. هاي بليدة من تحت. سبحان الله، كنا نجوزو من الدنيا كاع خضرا، شوفوا دوك الدنيا كاع راهي صفرا، خضوريه كاع ما كاش. شوفوا لي هنايا قاعدة شحال bien، زعما تجيبوا معاكم الماكلة ولا، شوفوا بزاف بزاف شابه، surtout هكذا مع البرودة. هي شريعة نعرفوها غير في الثلج، mais هي بزاف بزاف شابه كي يكون هكذا الحال، كي تكون البرودة، كي تكون الحال مغيم. شوفوا لي القاعدة هنا كاين 3 tables، انا هنا في الطلعة ومازال الفوق les deux tables اللي راهم قاعدين فيهم، انا ما نقدرش نصورهم لكم، صوروا غير هادي واحد ال calme. Bon كملنا زدنا طلعنا حتى لهنايا، même هنا راهم دايرين هادو طوابل، شوفوا بزاف شابين. هاي البلاكه قلت لكم، وكاين تاني هادوما، شوفوا الهيكا هنايا بالك يحل هذا من داك يبيع لهم لاتاي ولا، mais دوكا راهم مغلق. شوفوا منا la vue شحال شابه، شفتوا la vue شحال شابه. شوف l'image صافية، ما كاينش كاع الغبرة. سحاب شحال شباب من فوق. هاي تليفيريك، لا لا ولا حابسه، باقي حابسه. حابسه. ماشي. شفتوها من وين كانت برضه. لا لا، si si، من هنايا، هذه هي وقت القديمه. هنا. هاي ديك الحبطه تاع الشريعة بلا ثلج، ما تبان والو. هيا اللي يكون الثلج معمر، يطلعوا للفوق ويزمزحوا. من الفوق صعيبة هذيك. شفتيها كيف تبان؟ يحطوا يجروا. نحن نفطروا هنايا، نشوفوا واش عندهم. شوفوا هذا شحال شباب لداخل، قاعدة هنايا في الشتا ولا منا. بس بس، اش جابك يا عمري؟ شحال شابين. داخل الداخل واقف. انا وجدت فطورنا. عندهم واحد السوفلي هايلو. شوفوا هنا تاني شحال شابة، الجو تسطالي وهنا تهبل. Oui يا يما، الكلاب معمرة. دوك نروحو الفوق، شوفوا الفوق هذيك البلاكة تاع الشريعة، يروحوا لها. هذيك طلعوا منها. هادي في الشتاء كاع معمرة هنايا الغاشي. بزاف شباب هذا، وفيه تيغاس من هيك. هذا hôtel La Rose دينيا ها. كاين كافيتيريا. وفيها تيغاس حلو بزاف. les hôtels هنا، هذا جديد، hôtel Sky Club، mais هذا ماشي شباب بوكاري. هذا اللي من اللي شباب، هذا شباب. طلعنا حتى الفوق هكا، هاي اللي وين كنا من قبيلة. هادو خسارة حابسين. وقوة الكلب ما قدرت نحكي لكم والو، شوفوا برك. برا لا برا. هاد المكان vraiment راحة نفسية، و surtout في هاد الوقت puisque راهي فارغة وكاين واحد البرودة، واحد la fraîcheur. يعني شوفوا، ننصحكم كامل تروحوا لها surtout في هذا الموسم تاع الخريف، يعني قبل ما تبدا هذيك الشتاء وهذاك البرد ولا يصب الثلج، puisque كي يصب الثلج راح تكون مغلوقه. Alors اللي راهو يحوس على الهدوء الراحه، يعني يطلع باش يتسولاجا، يعني بعد السمانه تاع خدمة ولا pression تاع المدينه، يعني مليح ديروها في ال week-end وتطلعوا، و même يعني في ال week-end وراهي فارغة. وانا شخصيا جوزت فيها journée بزاف بزاف شابه، يعني ما قدرتش نصور لكم كلش، حكيت لكم غير مقتطفات هكذا باش تشوفوا باللي صح بلاصة بزاف بزاف شابه تاني في فصل الخريف. وكانت ليا تاني الفرصة هذه المرة باش ن découvrir بزاف بلايص، parce que في الشتاء كي كنا نطلعوا، يعني كي يكون الثلج تكون مغلوقه، الكرارس partout، الطرقان كامل مغلوقين، يعني كنا نروحوا بلاصة واحدة ونعاودوا نولوا. وفي شريعة يعني كاين ديار للكريه، وكاين تاني في des hôtels كيما شفتوا في هذيك الطلعة، وكاين تاني des chalets بزاف بزاف شابين، يعني في اللي يحبوا يكروا في الشتاء وكي يكون يصب الثلج يعني يكريو تما، ومتولين تاني ومقيين وعندهم واحد la vue ما شاء الله. alors ان شاء الله راح نولي يعني spécialement باش نصور لكم les chalets اللي عجبوني هاد المره، يعني ما حبيتش نحط لكم كلش à la fois في فيديو واحد. alors قلت المرة الجاية ان شاء الله نعاود نولي ونصور لكم les chalets اللي عجبوني. شوفوا هنايا في هاد الطلعة déjà كاين بلايص بزاف بزاف شابين، وبلا ما نحكيو على طيبة الناس شريعة يعني ما شاء الله. وفي العشية يعني بدات هذيك البرودة وبدا هذاك الضباب الخفيف يطيح، وكان وقت العودة، يعني جوزنا واحد la journée ما شاء الله. نقول لكم يعطيكم الصحة اللي شفتوا الفيديو تاعي حتى الاخر، اللي مازال ما اشتركتش في القناة دير لي اشتراك وتعبز لي على زر الاعجاب وتخلي لي commentaire شباب وتقول لي واش رايها في الفيديو تاعي. ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. دمتم اوفياء، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وعلى حبيبنا محمد. سلام.